ذاك الكحل، غنقول لك كحل لانه كحل، لو كان بيض غادي نقول بيض، ما فيها لا عنصرية لا والو. واش غنقول ليه؟ نقول ليه panaché؟ يا الله يرحم باكم، بقاش تقول لي لا.